ايوه ايوه خليك. هي اللي هي بعد ما خلصت طبعا. ايوه ابو الميل، شو ناطر تاكل؟ جعنا جعنا. عند المنجولة. هيك.